الاكله دي ممنوعه لاصحاب القلوب الضعيفه والناس اللي عندها كوليسترول من الاخر. بص الجمال، بص الدلع. عندنا اللي هي مفرومه، بعد ما ساحت نحط شويه زيت وننزل السجق. ولما يدخل في السوا نحط البصل وفلفل حامي وفلفل رومي. ولما نلاقي البصل والفلفل دبل كده والسجق يعتبر استوى هنجيبهم على جنب زي طاسات السمين بالظبط، وننزل بالكبده. نديهم بقى تقليبه في بعض كلهم كده اهوت، ندخل الكبده في الكلام ده والسجق في الكبده لحد ما تستوي. هنحط شويه زيت صغيرين، ننزل بالبهارات ملح وفلفل وكمون وبهارات مشكله. الاختراع بقى، هنحط شويه خل وعليهم شويه دقه ثوم. بصوا بقى الحلاوه، بص الدلع. كده بقت جاهزه ان هي تتاكل. نجيب بقى الرغيف البلدي بتاعنا ونلغوص كده اهو. ونغطسه كده بقى فوق وتحت ونخليه مش نافع تاني. بصوا بقى عامل ازاي. وبكده بقى عملنا اجمل طاسه كبده وسجق بالليه في الدنيا. يا بوي، تعالوا اقول لكم العيش ده بيتاكل بيه ازاي. هنيجي بقى ايه، ناخد حته من اللي ملغوصه دي. ايه ده، بوم. بصوا بقى الحركه دي. نجيب بقى ايه كده، حته كبده، حته فلفل حراق، ودي. دلع، اقسم بالله دلع جامده. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك ومشتركش اشترك في القناه وفعلوا زر الجرس عشان تشوفوا اكلات جامده زي كده تاني. ماما، سلام.